يا عم اقسم بالله انت ازعل واحده، اقسم بالله العظيم. هم اللي يجوا عندك، هم اللي يجوا عندك. وأنهار من عسل وأنهار من عسل مصفى. نعم انت اللي عسل. الله على المخارج الحلوه والسليمه، الله على المد العالي والحماد المنفصل عندك رائع، يفتح عليك. وأنهار من عسل مصفى. سيدنا عسل مصفى. الكرد بقى يا مولانا، انت مالك الكرد. انت زي البلسم على الوزير. ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا حميما سلم يا رب، سلم يا رب سلم يا رب. يحفظك لك يا سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة الشيخ شحات الكردي، البسملة الكردي بتاعت ابو رجب. بسم الله الرحمن الرحيم. الكردي يا ابو علي. بسم الله
رجعتنا 20 سنه ورا. الله يفتح عليك. اخويا الكبير. اخويا الكبير. اخويا الكبير. يا دكتور. بلاش يا عم الحاج حاضر. طبعا المرة رايح عليه نسمع. تاني يا ستة. بسم الله الرحمن الرحيم. محمود لسه في واحدة مسجلة في الشارع العطار عاوزين هي دي عاوزين. بسم الله الرحمن محمود بسم اللهم صل على النبي. الله يسلمك. لسه بدري. ده من العمره. عليك. يعني مش ما تضحكش علينا يعني. ما تضحكش علينا. نوركم من ورا يا عم. بسم الله شيخ محمود شيخ محمود ده شغل 2023 بقى الجديده دي. بسم الله الرحمن الرحيم. بتاعتك دي حصريه. بسم الله على كده يا سيدنا. ربنا يطول عمرك. والله لا تشمعك معاك. ايوه اهو. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا يمكن جواب كمان وانت يا رب يا رب. والله ما في خلاف. ما فيش محمود. ما تحرمناش، احنا جايبينك عشان ما تحرمناش. هنا كمان يا دكتور اللي كملنيش تعالى يا عم. والأرض وما طحاها
قد أفلح من